حزب النور في البرلمان السابق كان يحتل الرقم 2 بعد حزب الحرية والعدالة. في مرحلة من المراحل قبل حل مجلس الشعب كان يعمل على إنشاء تحالف حتى يكون التحالف هو الأغلبية والحرية والعدالة هو الأقلية. كان من ضمن هذا التحالف هذه الأحزاب التي تسمى بالأحزاب المدنية. هل هذا الأمر ممكن أن يتكرر في البرلمان القادم؟ والله شوف، أنا أتمنى أن احنا نحصل على ما حصلنا عليه في المرة الماضية. أتمنى. كان عندي في المرة الماضية 24% من البرلمان، أتمنى أن أنا أحصل عليها في هذه المرة. ولكن أنا برضه عايز أكد أن أنا كحزب النور أنا قادر على خوض الانتخابات في كل الأماكن، لكن أنا لن أفعل ذلك. لن أفعل، لأن أنا عايز مشاركة من الناس. أخش في أماكن أنا ألاقي فيها مثلا شخصية وطنية، شخصية تقدر قادرة تدي للبلد، أنا هخلي له الداري تماما. مثلا أعضاء الحزب الوطني السابقين قد يكونون على قوائم النور. أنا ماليش علاقة بالله طبعا، أنا ده كلام، دي أمور. في فرق بين واحد أفسد الحياة السياسية، واحد مارس عنفا، حرض على العنف مثلا، شخصية ده اللي بيعزل الشعب. أنا ما بعزلش الحزب السياسي، اللي بيعزل يعني الحزب الوطني أو غيره هو المواطن هيختار الحزب الوطني أو هيختار غير الحزب الوطني. فانا باكد يعني للاسف بس انه وقت هذا اللقاء انتهى.